آه يا قلب العنا. لا وش نشغل لهم ذا الحين؟ نكتب أناشيد إسلامي. إيه لحظة، أناشيد إسلامية بدون موسيقى. أيوه إيش؟ مش معه، ما في صوت. ليش ما في صوت؟ ولد أرحبوا، والله يحييكم، مرحبا والله ومسهلا، يا ربي يحييهم. كيف حالكم؟ بشرونا عنكم وربكم طيبين ولا عليكم خلاف. يا ربي يحييهم وكثر شيهم يا نافدا من بدا وشرق. كيف حالكم؟ بشرونا عنكم. سعيد خفف الدقن مرة ثقيل بالله. أرحب أرحب يا المحزم، جعلها والله ترحب لين تفنى مرحبا. كل عام وانت بخير يا حبيبي، والله يبلغك رمضان الجاي لا فاقد ولا مفقود، الله يجعلها ترحب يا نافدة روحك يا حبيبي. طيب قولوا لا إله إلا الله يا أخوان، دوبنا فتحنا البث مالنا حتى دقيقتين. تعوذوا من الشيطان. أخو ثامر لبى روحك المحزن، الله يجعلني دونك. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. كيف الحال؟ طيبين؟ قلتها من الحين أقول لكم. يا هلا يا هلا. قالت هذا ايش فيه ما يقبلني سعيد زهراني، ايش فيه شايف نفسه؟ والله قالت عقب. حطها بذمتك. احطها بذمتك. عندكم مستوى ولا بتضيعون من حياتي خمس دقائق؟ سعيد عندك مستوى في زعلي. انا وقلاد، انا ما العب. لا اسمع قلاد، صار لنا ساعتين انا وياه نلعب. على الصدام، انا وقلاد. لا انا ما عندي احد، انا ما عندي ما احد. ما العب الا مع عضيدي. اسمع اسمع ابو زهرة، انا وقلاد صار لنا ساعتين مع بعض، ولا نلعب الا مع بعض. ما العب ضد انا. فتعال على الصدام. يعني انا اللي العب ضده. ايش؟ يعني انا اللي العب ضده عادي. ايه؟ لانه انا وياه صار لنا ساعتين سوا. حلو، انا ولد البطه السوداء، يعني احنا قاعدين معه ساعتين ترى ما تملكتيه. ما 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 عقدتي. ما انت ملكته، بس صار لنا ساعتين واحنا قاعدين. هيا خلاص، انا وقلادي شوفي لك واحد رابع. لا انت شوف لك واحد رابع. يعني ما يكفيني جيت عندك وكم انت قاعدين يغلطون علي؟ من ما حد يبغيك عليك. طب مثل كيف قلاد متحمل انك ساعتين؟ كيف حالك يا قلاد؟ عساك طيب. يقول كيف قلاد متحملك ساعتين؟ يا ناس داروحك. كيف حالكم طيبين؟ ما عليكم خلاف. دقيقة طب اجيب رابع اشتلوك. يلا جيبي لك رابع انا وقلاد. جيب لك بجيب لك انت. ارحب يا مصيبة، انا ما العب الا مع قلاد. خلاص اوكي انا بدخل مع دحدور. خلاص تعال. يا رب يقبل، يعني هو ما يحب ال. ليش طلعت يا دحدور يا حبيبي؟ ايش فيكم؟ قاعد موجود انا يا ولد. الله يحييك يا نافدة من بدا. تعال تعال دحدور. حرام ايش فيكم؟ حشموني يا ولد، قدروني. والله انك محشوم، فديت روحك يا رب يحييك. كيف حالكم طيبين ولا عليكم خلاف؟ ابشر بخير ونعمة. يا هلا يا هلا يا هلا. الله يديمنا الله يديمنا. يلا يا اخوان جولة واحدة. جولة واحدة على الصدام. جولة واحدة جولة واحدة. بسم الله بسم الله. بس خلينا نتفاهم مع اللي عندي ذولي. كبسو كبسو بس كبسو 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 عشان ما تفشل. كبسو كبسو احنا مو طالعين اللي بدك. جايز خلوا اي شيء على الدبل، اي شيء على التكبيس يا ناس، التكبيس بالله عليكم. دوبنا فتحنا البث، دوبنا نقول بسم الله. خلهم هذه اول جولة سعيد. اول جولة في البث والله. ها؟ الصدام شو نسوي؟ شو نسوي؟ نطقطق يمين. يمكن تجي مع الكنب انتي ولا شو؟ ايش بكم علي يا طقمي؟ استانس استانس. يلا يلا الله يعيننا. حاولي ما تلبسين نفس ملابس الديكورات اللي جنبك. يعني انا لقيت الكنب زايد القماش يا عيال. طلت منه التعزيز بالسكور، التعزيز ما ابي اكون اقل سكور. يلا الله يعين الله يعين.
تليفونك زميلي اقفل المكالمة دي رمضان تكبيس بالله رمضان كريم يا اخوان. شياطين باقي ما تربطت الله اكبر عليه. تكبيس ها مع الدبل اول جولة باسمك يا رحمن. دبل اول جولة دائما انا اقيس البت على اول جولة. هذا حب يا ابو طاهر حب يا ولد دبل يا ولد والله ما اتوقع يعني فيك مستوى لانها اول جولة لكن على الله والله عندهم مستوى الذمة والله عنده مستوى بقعة. يلا من طرف الخير خيال يلا يا ربي وانت ربي ها حيك اللي عنده قلادة الله يجعلني في داروحك القم يا ما في داروحك يا قلادة الله يديمك مصيبة يا مصيبة والله انك مصيبة صدق. اخاف الشوق يقتلني تتلاقى امانينا حبيبي والعمر مرة يا لطيف. ترى والله لو ركزتوا في كلمات الشيلة هذه ترى معانيها كبيرة والله معانيها كبيرة ولا يفهمها الا واحد عنده فنطة وعنده في عقله حكمة. اخاف تقتلنا امانينا وتتلاقى امانينا سمعت ولا لا؟ ترى كلماتها والله انها في الصميم. الحب يا عز يا نافدا من بدا وشرق يا نافدا روحك احنا بنحكم المزينة يعني كوه الزينة. الحب يا فيصل هلا يا دكتور قاعد اقول لهم شيء وتكفون اسمع اخاف الشوق يقتلني وتتلاقى امانين حبيبي والعمر مره اللقى مدري كيف وش يقول به الله مستعان يا لولي لبيه مليون ها طيب ها؟ يشبط الغزل ويشبط والله ما غزلت تلبيه مليون يا لا تقولي لها لبيه لا ترمي تفعل غلط يا لا تصعقين دبجة في اذنك لا تصعقين تضيع فقعتي اذني حيك يا مصيبة لبابوك مصيبة يا مصيبة الله يجعلك في الوجود. قلاد وكلني عليهم انا بحكمهم الاثنين يا سعيد جولتين نبدا امك نافدة أمك أنت بعد لكن يشبط يعني حنقول لها جولة نافدة أمك أنا لا ما عيب الكلام هذا يشبط تكلس لسين عند أمي ما عينها تجوزني اسمع نافدة أمك قلت لا نافدة أمك أنا دخلت عليك عن طريق أمك لا تكلس لسين عند أمي والله ما عينها تخطب كيلي والله ما تخطب كيلي ما أبغى لا تعود تعوذي مش مو عشان نحليه والله تعال انت ما عندك اخوان انت معكم مصيبة لا اله الا الله والله لا ما في مستوى بالله عليكم ما في مستوى. طب سعيد انا ابدا امك اصلا تروك فاك وجولات حماس تعال يا اخي يحرجوني بالام والله العظيم انهم يضغطون علي لطفا سعيد لطفا وش معك قالت ايرانية اسس اقبلوا جايز ها قلاد ابا يقبل يعني ما هو راضي قلاد ابا يقبل يعني ما هو راضي خلاص من جولة واحد لحظة سعيد دقيقة انا معلق
كان معلق عند جلاد انا متاكده. يحرجوني والله يا كومنت بعد اذنكم، والله انهم يقولون امك دخيل امك دخاله. ها آه شفت كيف؟ شفتون كان معلق عنده جايز تكبيس تكبيس جايز تكبيس. يا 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 جلاد جلاد يا حبيبي، ترى سالت كلمت عن الموضوع اللي اليوم علمتني عنه يا اخي. ما هو لازم تصريح، التصريح بس للشركات والمؤسسات يعني، ما هو بانا. تكبيس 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 تكبيس. سعيد صمت اليوم؟ لا يهودي انا ما صوم. جحدور؟ لا انا يهودي ما صوم انا. نعم جحدور في وجهك. ولد ايش بك؟ يما يعني عالم غريب. هذا مشغل اغاني من 2002 ويشرب لي كودرد وغتره بيضاء وقميص وثوب مفتوح. باقي له كامري 2002 تباريز حد الرفرف ويمسك خط الساحل وانا لله بين يديه. انا لله بين يديه. دبل دبل يا مسلمين دبل. ليش تصيحين؟ ليش تصيحين؟ انا ما قلتك بالعقال. لا تصيحين الله يلعن وجه العدو. خلوها يا فلوف. استغفر الله العظيم. افتح الدبل يا مسلمين. ربل اللي عنده شيء ينزله. تكفير عميق لب ابوك. خلونا نروح فاصلة نبداكم. افتحوا الدبل يا مسلمين ربعي يا ربعي. الله جاها مستوى بقى. يا اخوان يا اخوان الموضوع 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 يعني جايز تكفون اللي عنده شيء نزله. يا الله برزق ما لحد فيه من حيك لب ابوك يا راعي البخور سمر يا نافدة روحك وكبدك. ادري تدلع كذي مش معاها بقعه صاير يا رجال ارسم لاجي ادق الثم الاسود. ها؟ ما كلمت بكلم واحد دقاق يدق قلبك. ليه؟ دقاق يدق قلبك. ما اكلمك سعيد. حتى انا ما اكلمك يا لولي. ارحب كروم. دبل يا مسلمين ضرب ثلاثه يا اخوان. جايز تكفون تربل جوله ثانيه انا ضرب ثلاثه يا مسلمين انتوا تحاوشوا بينكم بين. ولا الجوله الاولى تكفون. بيجحفلون ارحب كرومي ارحب. يا لا اعز الله رحنا فيها. ايوه بيجحفلون تريبل تكفون. يا ولد تريبل. اطلع منها يا مصيبه اطلع. حلق لبى كبدك يا مصيبه لبى كبدك. جايز والله ايزي. مصيبه الله يجعلك فيه. والله ايزي تكفون. الحكم الاول يا لولي اخذ الجوله. انا عندي بس. حصانه انا عندي حصانه عند جلاد كسرتها. لا لا ما هو على كيفك. لا ما هو على كيفك. لا لا كيفي كسرت حصانتي ايش تبي. والله لا ارفع ضغطك هيا وجه الله علموني كيف نقول بعد الحين. انا لله بين يديه انا لله بين يديه. روحي يا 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 جلاد جلاد بالله خليني احكمهم الاثنين. حل عن الحصانات يا مسلم حل عنها يا جلاد بالله عليك. اوصدق لها حصانه عندك ولا لا؟ والله لي حصانه قبل. لا تعص لا ما تسكتني. ايه ما تسكتني. لا ترفعين صوتك علي يا حرمه. برفع صوتي ما تسكتني. لا وطم جنب وجهك الحين. يلا يلا لو ما هي شرها قدام الله وخل يقولون سعيده مديده على حرمه. لا لا لا, لا, لا افقع براتي مقتعد. روح روحي مقاول روح من وجهي. ايوه هذا ولد عمنا جاي مديره. خلوها في وجهها. لا لا تسمع حواجبك تاعك. قلع قلع قلعك الله. تميزك. نفخ ينفخك ان شاء الله. نفخ وخشمك. الا تمتع طول لسانك.
ودبجوا فدني وتهلهلوا ضروسك وكسروا ضلوعك وقرشوا ضهرك وحكوا وجهك. هاي خذيها وانا ابو حنش. هاي الحكم الاول. جلاد عندي حصانه كسرت. لا جلاد شوفي قاعد يكلمني في ذحين في السناب يقول لا ما معاه حصانه. وريني وريني. لا ما عيني اوريك. لا لا وريني. عيب يشبط. سوق امها على مين يا ابوي؟ حركات هذه بطلناها كنا نسويها كامله. كل ما اقول لك يا لولي تقول لي سم طال عمرك. بدري عليك. يا حبيبي جد يحضر. ها. الحكم الاول. سم قلبي. تقول استغفر الله خمس مرات. استغفر الله استغفر الله استغفر الله استغفر الله الله يتقبل باقي حبه. استغفر الله الله يسعدك. ايوه اخ اعطيته حسنات. اخ لو بيدي والله ما استغفر. يا الحسودي هي نزل. هات احكامك هات احكامك سليم. ما تقولين ايش اسمها حصانه عادي هات احكامك. يلا الحكم الاول جوله كامله. كل ما اقول لك يا لولي تقولي سم طال عمرك. اوكي الحكم الثاني. الحكم الثاني تكتبين اسمي في الجدار اللي وراك. اه اوكي. ما عندي قلم اكتب فيه. ما عندي ولا حاجه. ما انا ما اشوف والله ما عندي. يا بالحمره اكتبي بالحمره. ما يروح. ايوه انا ابغاه ما يروح عادي. مو شقتي مشكلتي. طب اوكي الحكم الثالث. الحكم الثالث تكتبين في البايو الين تفوزين علي. تفوزين دالحين بعد سنه ما تشيلين الكلام لين تفوزين علي. ايش تكتبين؟ فانز سعيد حنش الى الابد. كيف اكتبها في البايو؟ تقفلين بثك الله يهينك تكتبين تعودي. ايوه وارجع اعود مره ثانيه. افتح فتحوا قبرك ليه؟ هو تفتحين قبري بتسدينه قبري بدالي؟ سد الله براطمك تاعك. عندي قامك خلحلوها. انا اول مره اشوف ثم من الاذن للاذن. بسم الله عليك وعلى ذمك قايل كذي ليه؟ وعلى يطلق ثم منه صغير. وش ذا الشنب؟ اسمع سوي كذا بشنبك باش براطمك. انت ثمك من كبره ما شاء الله موزه تدخل بالعرض موزه عادي طبيعي جدا. بسم الله عليك وعلى ذمك. الله اكبر. يا المهووس لدرجه انك مفصل بلان في تفصيل. اي التفصيل ارحم امك تفصيل وجاهز اكبر ما فيك يا براطمك. يا رجال انت لسانك اطول منا ما في وليت على تفنع وعلى فايده وعقلك هذا هو كنا فص التمر. وش ادراك عن عقلي؟ لا شوفه قدامي. وش ادراك عن عقلي؟ شوفه قدامي. عقلي اذا ان ما اذا ما فهو في حاجه واحده. وش لا ترفعين صوتك لا يكون في وجهك. لا يكثر عطني احكامك ولا يكثر. على الاقل ثمي اسود ما هو بنيتي يا وسخه. ايوه اسود من العفن من القلح يا المروح. والله ما اني عاشرتك لعبت معك صرت وسخ زيك يا وسخه يا المروح يا الدماء يا ام برطوم. غربي الله يغرب عليك. لا يا كلاود لا يا كلاود. اسمع قول اسلمك خشم الحكم بنفذ وندخل جوله ثانيه. ما عندك مستوى بتضيعي من حياتي خمس دقائق يا سعيد. ها تبغى تدخل جوله ولا لا؟ نفذي اول. ايش الاحكام؟ عطني احكام زي ناس شيء انفذه انا. الحكم الاول جوله كامله. كل ما اقول لك يا لوليت من سم طال عمرك. ما اقول لك لبيه يا عيوني. لا لا ابغى سم طال عمرك. لا ما ابغى بدري عليك ما اقول لك سم. انا ما اقول سم طال عمرك الا لابوي. اقول لك لبيه. اوكي كلمه خلاص حصانتين اليوم الاسود. حصانه واحده لعبنا جوله. سنتين لو لعبنا جولتين خلاص واحده. واحده واحده مشرفات سجلوها عليها. سجلوها على المروحه هذه جايز. الا الا سجلوها على المروحه هذه حصانه. جلاد حبيبي حب عظيم يا روح اخو. انقلع اخ رمي اخ اخ انقلع. تكلم ورجع جيت تسكتين انت. انقلع لا تورع لا تورع. امشي اخذلي الله يخذلك. خذلوك الجن ولا نعم. قلعك الله من جيك. قلعك الله قتنيتك المروحه. لا لسان ولا قلب ولا نيه ولا فو يا كبدي.